يعني استاذ منيب، وزارة التربية الوطنية يعني اشعلت نساء ورجال التعليم الساحة ديالهم اليوم بمرسوم، مرسوم تيقولوا رجال ونساء التعليم ما تشاوروا معهم، ما وروهم حتى تسربت الوثيقة وما فيه لا تعويضات نساء رجال التعليم. كيفاش كتفسر هذا المرسوم ديال وزارة التربية الوطنية؟ اولا انا كنقول بان مجال التعليم من المجالات الاساسية اللي اي حكومة كتحترم راسها، اي دولة كتحترم راسها خصها تعتنى به. اليوم واحد العدد الكتب القيمة والبحوث العلمية كتبين بانه كاين تعميم ديال التفاهة والضرب ديال التعليم. علاش؟ لان قال لك البشر كثير، ماشي كلشي خصو يقرا. هذا واحد التقرير كان خرج في 2000 كيقول بانه الناس اللي كتنجح خاص 10% يكونوا معلمين و90% يقضيو حاجة. ولهذا انا التوجه هذا هذا توجه. حتى غنسوق في الاتجاه عينا بالوصفات، مشروع استعجالي، مسار، ميثاق التربية، شنو واقع؟ حتى واحد ما بغانا نقراو، حتى واحد ما بغا ولاد الفقراء. شحال هذه كانوا كيكذبوا علينا كيقول لك لولا ابناء الفقراء لضاع العلم، كانوا ابناء الفقراء وطلعوا لنا والجبري وزيد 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 وزيد. دابا ما بقاوش ابناء الفقراء يقراو، حتى اولاد الطبقة المتوسطة ما بقاوش كيقراو. علاش كيخافوا منا نقراو؟ كيخافوا منا نقراو حيت القراية المعقولة هي الوعي، القراية هي الحس النقدي، القراية هي انك تطالب حقوقك. بغيت ترزقي، لا خاصك انت خصو التفاهة، خاصك تشد الدبلوم وديرو مورا ظهرك وتفرح وانت خاوي ما تعرف حتى حاجة. عندك الدكتوراه وانت مشلل، عندك الماستر وانت ما كتفهم حتى حاجة. صباح الخير ما تعرفش تقولها مزيانه باش تصلح لهم، باش المقدم اللي ينهض فيك انت تخلع، فهمتيني؟ هذا الشيء كاين. اذا ادارة العالم بنظام التفاهة، راه كتب عليه الان دونو، la médiocratie، الكلاخ المبين، هذا هو اللي كيتقرى اليوم. فين هي القيم؟ فين هو الحس النقدي؟ فين هو الحس المواطناتي؟ فين حيت قريتي الناس داكشي غيبداو يتسائلوا فين هو، علاش ما كاينش، ما نطبقش. هذه الاولانية. اذا الوزارة ديال التعليم دائما كان عليها 100 و100 عفريت، كل مرة كيجيب شي واحد يكون طيع باش يوقع على داك الشيء اللي بغاو يديروا باش يهرسوا، لان اسلحة الدمار الشامل وجهت المدرسة، وباش يقضوا على المدرسة وجهوا الاسلحة للاستاذ. الاستاذ والاستاذه راه خصهم يتكرموا، خصهم يتكونوا، والتكوين المستمر خصهم مزيان باش يأديو هاد الامانة على احسن وجه. اليوم الاستاذ كيدور في الزناقي وكنسلخوه هذا وفرضنا عليه بالعقده وكذا. هاد الشيء اللي جا في المرسوم الاخير معلوم كاينه هناك استهانة بالاساتذه، دخلوها في الجامعة. الاستاذ ولا كان ماشي غير كيأثر وكيقري وكيدير البحث العلمي، لا خصو يدير شوية الادارة ويحل الباب ويسد شراجم ويدير 100 مهمة ومهمة. نفس الشيء بغاو دابا الاساتذة يديروه في هذا الشيء باش يذوبوا. استاذ كان شحال هادي ملي كيبقى ليه شوية الوقت، هذا استاذ ديال SVT كيخرج الوليدات يشوفوا النباتات يدير، ما بقاش عنده الوقت يدير هذا الشيء، ما كاينش الوقت وما نعوضوش. هذه السياسة ديال تفقير الاستاذ واهانه الاستاذ وعدم احترام كرامة الاستاذ، ونتقلوا الكاهل ديالو باش ما يبقاش ليه الوقت فين يتنفس، ما يبقاش ليه الوقت يدخل شي نقابة، ما يبقاش ليه الوقت يدخل شي حزب، ما بقالوش الوقت يساهم في البناء ديال الديمقراطية اللي بغيناها في البلاد. ولا الحوار الاجتماعي مجمد، ولا كيدخلهم يضحكوا عليهم كاس داتاي، هانتوما وقعوا معنا راه يكون خير، داك يكون خير point com، شي حاجة ما كاينه. اذا هاد الناس ما كيشوفوش سنغافورة، ما كيشوفوش السويد اللي الملك كيدخل ولده في نفس المدرسة اللي غتدخل فيها انت ولدك مثلا، لانها بجوده عالية، واللي عنده كيخلص واللي ما عندوش كيستافد. كيدخل ولدك كيقرا، كيدير حتى هو الموسيقى، ال violon، يدير شي حاجة كيتفتح العقل ديالو باش كنبنيو المجتمع بكل ابنائه وبناته، ماشي بحال حنايا التعليم بسرعات مختلفة، هذوك يمشيو يقراو لهيه وهذو يقراو والو هنايا، ونسدوا المدرسة. المدرسة الابتدائية اللي قريت فيها مثلا هدموها، كانت من اجمل ما يكون كذا في شارع الزراوي، طرقوا عطاو الخواص، داروا واحد la cité بالفلوس. حنا ما كاينش، حنا غير الريع، حنا غير صحاب بوشكاره، نغنيو الغني ونفقروا الفقير. والمدارس ديال اللي قراو فيها، اللي غيقراو فيها اولاد وبنات المغرب، هذيك راه 38 مدرسه اللي تهدمت في المغرب. علاش؟ على مشماش، حيت ما بغاوش المغاربة يقراو. عندك شي حاجة كيف قال ذاك الوزير مسكين الله يسمح ليه، اللي عندك ضرب على جيبك ما عندكش. كيفاش نضرب على جيبي؟ حنا كل والدينا كانت المدرسة بالخلاص ما نقراوش. شكون اللي قال هذه؟ قالها الوزير الداودي واحد الوقت، كان قالها، كان قال اللي بغيت تقرا ولادك ضرب يدك على جيبك. وهادو راه ما كيقولوهاش ولكن كيطبقوها عليك. واش عباد الله داروا لينا سميتو هذا البرنامج اللي من 2015 ل 2030 وما عرفت لك شي ما بداو حتى 2019، غير روينا. يعني التعليم مرتع ديال الفساد وديال تدمير الانسان، ماشي بناء الانسان. التعليم مرتع ديال تدمير الانسان، ديال الفساد وديال تدمير الانسان، مرتع تدمير الانسان. حيت كاين الفساد الاخلاقي، الفساد ملي تكون انا مسؤول. وما نبنيش المدرسة وعندي خصاص ديال الاساتذة ب 100,000 استاذ واستاذه، وانني ما ندخلهمش للوظيفة العموميه، حيت قالتها لي البنك الدولي، قالت لي خصك تقلص الكتلة ديال الاجور ونخلي الاستاذ تيلقف كيقبض 2 ريال وداير ليه CDD. راه ماشي معقول. انا راه هذا العام شحال من مرة دخلت. عندي هذا السؤال وعفوا. نعم.